السلام عليكم الاخوان ديالنا وحبابنا، نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. الاخوان جبنا لكم سليعه الاخوان مخلطه، تبرعوا ليا في هذا الصيف، كلشي غيلبس معانا وباثمنه خيالية. فيها السلعة اللي original، فيها السلعة ديال الشينوا، فيها السلعة ديال الطاليان. المهم سليعه اللي غتبرعوا فيها وابتداء من 50 درهم. وشوفوا معايا مزيان، ابتداء من 50 درهم غتلبس شي حاجة original. هاد السلعة كلها اللي غادي نوريكم بلاش نتاكد، لا ماشي كلها، كاينه السلعة اللي ديال العام اللي فات وكاينه السلعة اللي جاتنا شوية بكري. راه شي حاجة كتلحتها لكم ولكن غنقص منها في الثمن ماشي الثمن ديالها. المهم نتوما غير ردوا معايا البال في هذا la vidéo هذا، واللي غنطلب منكم الاخوان حاولوا تبارطاجيو هذا الفيديو، ابارطاجي، كلشي غيتبرع معانا وكلشي خاصو يستافد من هذا la vidéo هذا. اثمنه مزيانه ابتداء من 50 درهم. عندنا تيشورتات ديال تركيا، عندنا الشورتات ديال الطاليان، عندنا البولوات ديال الطاليان اللي شي حاجة مليحة، وكلشي غنديروا لهم اثمنه مزيانه ان شاء الله. صافي الاخوان، les likes ما تنساوش معاكم، partage راني قلتها لكم، و les commentaires زوينة. ومشيو على بركة الله. اول حاجة غندوي بها هما التيشورتات ديال تركيا، خديتهم عندنا العام اللي فات 130 درهم، عقلتوا عليهم. شي حاجة مليحة الاخوان، la qualité tout بارد، راه خديتوهم من عندنا والناس اللي غيشوفوهم راه كاين اللي خدا منهم. غادي نديروا لهم 80 درهم، غنبداو ب 80 درهم، عاش غنمشيو ديال 50 درهم، عاش غنمشيو للشورطات ان شاء الله. شوفوا لي ال design كيدير، شوف البي اللي غتلبس كيدير. المهم راه بقاو مخلطين les tailles، راه ماشي فيهم les tailles كاملين، انا غندوز لكم غير الموديلات وانتوما يلاه قديت المحل راني مراون. فالونتينو الاخوان، شوفوا ليا هادي راه خيوطه شي حاجة مليحة، ماشي داكشي ديال هانتوما راه كيباقي كلشي مطرق كلشي ناضي. هذا راك تاخذوه العام اللي فات بعتو لكم 130، كان داير 170 180، غتاخذوه ب 80 درهم. شوفوا لي اللهم بارك. هاد السلعة هادي اللي كنقول لكم ردوا معاها البال، راه ال high copie، راه كيديروا لكم ال code-barres. ها هو ال code-barres هذا اللي كتشوفوا، هاد ال code-barres هذا كيطلع لكم هاد la marque وغتاخذوا ب l'original. المهم 80 درهم، copie مليح ناضي. زيد الاخوان عندنا هاد الموديل هذا، نحل حل حل باش تشوف. شوف لي اللهم بارك، طرزه كلشي طرزه، ما كاينش الطبعة، كلشي طرزه في هاد السليعه هادي. هانتوما موسكين ولا marque اللي غنية على التعريف، راه ال code-barres كتلقاوه. هادشي راه كيبيعوا ب l'original، الله يسمح ليهم. المهم 80 درهم، هادشي كلشي solde 80 درهم. ها هو خوه les tailles كتلقاو من السمول حتى لل double XL. نتوما غديروا بالنسبة لهاد les tailles حيت copie، نتوما غديروا من ال médium حتى ال XL. ال double ما كتلبش ال double باش نكونوا واضحين، غيلبسها مول ال XL. هذا كاينه هاد الطبيعة هادي. المهم الطبعة اللي جديدة غنوريها لكم. اللوان راه فيهم، كتلقى فيهم الاحمر، كتلقى فيهم الزرق، كتلقى فيهم ال noir. دابا انا طحت غير في البيضين. شوف اللهم بارك، شوف البي اللي غتلبس، شوف لي الطرزه كي دايرة، شوف ال col كي داير، الخدمة والقطن، البروديه غتلبس البروديه. شوف لي التيكيت كيفاش عامر. 80 درهم، عقلوا معايا، هاد السلعة ديال تركيا 80 درهم باش ما تلفوش. عندنا هذا في ثلاثة، حتى هو كتلقاو فيه اللوان كاملين. شوف ليا مع راساتك، تبرع ليا الصيف هذا وب 80 درهم. ما كنجيبش لك السلعة ديال خدم خلاو قال لك كور عطي العور، لا غنجيب لكم المليح. ها ال noir، noir اللهم بارك، ها ال noir médium. عندنا كينزو، كينزو قليل، كينزو ما فيش بزاف. كينزو هذا عندنا فيه السمول، يعني هي ال médium. السلعة كي دايرة اللهم بارك. باغي تلبس، هادي هي السلعة اللي خاصك تلبس، كتلقاها مطرقه كاملة بال site ديالهم بكلشي. وهادشي راه غير copie ماشي l'original. ها انت، ها ال code-barres نطابيوها كتطلع. ها انتم للتاكيد، على واحد النهار درت فيديو على هاد القضية هادي، لقيت ناس كدير، كتدخل كدير scan، شتو scan، ها هي في البلاصة، نديرو بحث، ها هي kenzo.com، هي ولا ماشي هي؟ ها هي كينزو. واش غتيق ولا ما غتيقش؟ امريكا، نديرو حنا امريكا ولا نديرو اوروبا؟ حنا تابعين اوروبا، نديرو شنو فرنسا. ها هي شا كينزو كطلع لك كاملة ب les marques ديالو بكلشي. علاش ردوا البال هادشي؟ ردوا ليه البال، راه ولا واحد ال copie خطير. لما كنتي زعما فايق كطيع عند دوك اللي ما كيخافوش الله مشيتي فيها. اما هادشي راه ثمن عادي. ها انتم الاخوان large، اي حاجة نطابي لكم، ما عنديش مشكل. ال XL large. انا كنبغي ندخل لكم موضوع في موضوع، حنا كنديروا التجارة ولكن ندخل لكم موضوع اخر اللي تستافدوا منه. la taille الاخوان هذا small، ال medium، small ديالو، large، ال XL، هذا الاحمر، الاحمر XL، ثلاثة دبابة. الخير موجود، double XL، ال XL، ال XL، medium، medium، double XL، double، large، small، medium. مازال غنوريكم شي code-barres اخر باش تستافدوا. double XL، ثلاثة دبابة، الاحمر، ال medium، هي حتى هي طبعه اخرى، شفتوها؟ هاي شتو دابا هادي موسكينو، la marque موسكينو. اجي نحصلوهم تما باش ميبقاوش يقولبوا في عباد الله في البلاصة، سمعتوها؟ علاش هاد السلعة ردوا مع البال. ها هي الاخوان، قرا لي هنا موسكينو ياك، ها نتوما هما راه ما كيطلعوش لك هاد l'article هنا فين ترد البال. المهم كيطلعوا لك la marque، la marque هي اللي ترد مع البال. حتى une fois كتكون على النية ديالك غير كطلع لك la marque تقول صافي راه original، لا ردوا البال. هذا large، شوف هذا small، فالونتينو الواحد قبيلة ما عرفتش من طايحين لقينا هذا حتى هو. انا نوري لكم باش تعرفوا شنو كاين. ها هو نكوبيو دابا، نديروا ليه ال code-barres ديالو. ها هو ال code-barres ديالو، شوف اولا هادشي كيخلع في البلاصة. ها هي كتلقاو هنا مكتوبة فالونتينو، راه في ال site ديالهم ندخلوا ليه. ها هي فالونتينو هي الاولى كتطلع لك، شتيها فالونتينو ولا لا؟ ها هي الفوقانيه، نديرو هنا accepter. ها انت ال site ديالهم ولا ماشي ال site ديالهم؟ ودابا انت ملي غتدخل وغيبدا يقول لك راه original، ضرب ال code-barres، كطلع لك ال site صافي كتمشي بعينك مغمضه. وهذا هو اللي ما كنبغيوش. سمول كلشي غنديرو لهم 80 درهم. large عندنا هذا كريستيان ديور، هذا تا هو كطابي في ال code-barres كيطلع لك اللور ديالو. هذا la taille ديالو XL double، دايرين فيه ال double، المهم XL. هذا medium، هذا double XL اللي فيه دب في الجنب، هذا medium. كينزو يعني جوج بياسات دابا حتى هي سمول، كينزو سمول. عندنا سلعه مخلطه، ها هي واحد السلعة طلعت ديال الطاليان حتى هي خطيرة، حتى هي نديرو ليها فيديو ديالها، خليوها لكم هنا. المهم سلعه مخلطه. كاين هذا تا هو غنديرو ليه 80 درهم، عقلتو عليه، هذا taille original، هذا غير بلاد، ماشي chinois وماشي تركيا، ولكن خدمة راس السوق. خديتو من عندنا، تيشورت زوين large، كتلقاو فيه تيمساح هنا. عندنا هذا سمول في ال bleu roi، ها السلعة الطاليه اللهم بارك. هانتوما هادو راه تلقاو فيهم les tailles، هادو بحال l'original تاهما، هادو اصلا كيجيو من الطاليان ديال نابولي. هاد السلعة هادي كتلقاو فيها ال double XL، XL، large، و les marques مخلطين. كتلقاو عاوتاني هادي، هاد ال design هذا، كتلقاو هذا بحال دابا double XL، شتو. عندنا الحمر سمول، عندنا هاد النايك هذا واقيلا فيه بياسه وحده، هذا غير local، هذا local ولكن راه 150 130 درهم باش غتاخدو هذا. هادو تا هو غنديرو ليه 80 درهم، كاين العام اللي فات صون ديالهم 100 درهم. large اللي كيلبس large. شوف لي هاد، شوف لي هاد الصفير هذا راه فيه غير الصفر دوتشي كابانا، على ماركة تخلع دوتشي كابانا. شو لوسين ديالو، هادي راه بلاستيكه هادي، هذا كتلقاو فيه les tailles. شوف الويل اللهم بارك، الصيف simple basique، ما فيه لا عياقه لا والو. عندنا هادو وريتو لكم، هذا la taille ديالو XL، la taille ديالو XL. عندنا ديال الغزالة وريتو لكم ال medium. المهم هاد السليعه غنخليها بوحدها في ميكا اللي يجي يعزل منها صافي. عندنا هذا ها هو، عندنا البيض ديالو، عندنا الكحل ديالو، les tailles مخلطين، ال XL large medium small. عندنا سيدي لاكوست اللي وريتكم قبيلة حتى هو large bleu marine اللي وريتكم قبيلة ديال البلاد. عندنا جيفينشي هذا، نوريكم لاكوست بعدا، ها هو واحد اخر bleu marine taille XL اللي كيلبس ال XL، ال gris ديالو large، ال gris ديالو large. هانتوما العشاق ديال جيفينشي، هادي taille original، هادي double XL original. شوف لي اللهم بارك، هذا في ال original ديالو واصل شي 3000 درهم، هو كتشوف فيه هو محطوط متصول. هذا غتكوبي في جوجل، هذا غيطلع لك هذا في ال original 3000 درهم، بحال هكا بحال هكا لا فرق. هذا double XL original، double XL original. باقي واحد اخر نفس la taille تا هو، باقي جوج بياسات اللي كاينين، هو double XL. نكملوا سلعه تركيا، ال XL، هذا ال XL small، هذا تا هو ال medium، هذا medium. كنزرب في الفيديو باش ما نتعطلوش. XL بقاو معانا راه كاين ميتشاف هذا الفيديو هذا. هادو غندير لهم 1000 ريال، هادو دابا غندوخكم دابا، خلي بلاتي خلي بلاتي. لاكوست ال XL وريتو لكم لاكوست، الكحل ديالو في ال large، الكحل ديالو في ال large. هذا نخليوه هنا، نخليو هذا هنا، نخليو هذا هنا، هذا غنديرو لهم 50 درهم، نخليهم بوحدهم. كملوا البولوات ديالنا. عندنا هولك تا هو طاليان large، هذا وريتو لكم شمن la taille médium. هذا XL، ال XL large. ها انتوما السليعه كي دايرة، اللهم بارك. Large double XL بالنسبة لهذا. زيدو الثاني، زيد كريستيان ديور. عندنا ال double وعندنا السمول. كريستيان ديور ها هو، les marques خطيرين كيخلعوا. السمول في هذا، ماشي مشكل. كاين large، هذا عقلتو عليه، كنا بعنا لكم 150 درهم. طومي طرزه. هذا ال médium، هذا غنديرو مع ديال 80 درهم ماشي مشكل. كاين هذا شحال la taille ال XL. شوف لي تبارك الله، شوف السليعه كي دايرة السلعة. شوف لابس l'original ماشي داكشي ديال، واخا نقول لك راه copie، ولكن راه تيق في راسك. هذا ال XL غوتشي، البيربيري ال XL اللي فيه الغزالة. ها هما الطوميات بانو، ها هما. زيد اسيدي رزقكم، هذا رزقكم كنسميها. عندنا السمول طومي 80 درهم، كلشي هادو 80 درهم. عندنا السمول، عندنا ال médium، عندنا السمول في ال marron، ال marron ديالو. عندنا ال médium في الخضيضر، وعندنا ال médium في الخضيضر. ها هو طومي حتى هو 80. صافي هنا هاو هاد البولوات هادو راه بوحدهم. هادو واحد هادي ديال الشينوا حتى هو 80، ديال الشينوا simple bleu marine، فيه واحد التويشيه اللور، شتوها طريزه كلهم طرزات. هذا XL ولا قول large، تا مول large يلبسو حتى هو 80، غنديرو مع ديال 80 درهم. دابا غادي نوريكم هذا الموديل هذا ديال فرنسا، هذا original 50 درهم. وهذا خديتوه من عندنا، هذا توب الله يعمرها دار. شوف ما تحقروش، ما تسمعش 50 درهم تقول راه سواقي، والله الا فرنسا original مطرق على marque ديالو كلشي جايين من فرنسا. هادو راه كيبقاو ب 50 درهم، غنديرهم بوحدهم. Les tailles اللي ما كتبش عليكم، les tailles ما بقاوش فيهم les tailles كبار، فيهم ال médium large وباقي عندي فيه، والله الا باقي عندي فيه. دابا نجبد. المهم les tailles غتلقى فيهم ال small وال médium وال large على ما اظن. دابا ردوا معايا البال، ال pull اللي غتاخذوه ب 50 درهم، polo original طاليان، original طاليان، خديتوه من عندنا والله يعمرها دار. تقول لي ما صدقش ليا، غنعرفك كذبتي عليا. انا الاصحابي جاو قالوا لي والله الا pull ناضي وصدق لينا. ها انتم شحال داير باش تعرفوا، ها انتم الثمن ديالو شحال، 39 و95، قول 40 اورو اللي دير 50 درهم. هذا من العام اللي فات هو عندي وبقات شي حاجة قليله. Les tailles كتلقاو فيهم ال small وال médium وال large وال X large، كيتلبسوا serré، بغيتي تلبسوا عريض زيد نمره. صافي هادو عندنا فيهم الخير والبركة، باقي فيهم الخير والبركة. المفاجاة ديال هاد la vidéo هادي هما الشورطات، شورطات طاليان الاخوان. هذا كيجي تحت من الركبة وفيه الباندا تحت من الركبة، الثوب ديالو ماشي بحال ما لابس والو، جويب اللور كما كتشوف، جويبات القدام بلاتي، اللوينات اللي فيهم ازرق، فيهم هاد الباج، فيهم الزيتي، اربعة الوان الاخوان اللي فيهم. ها هما اربعة الوان فيهم، هذا بحال ال marron، فيهم هاد الزريرق هذا، فيهم هاد البيج، وفيهم الزيتي vert militaire. هادو سلعه طاليان الاخوان، سلعه طاليان كتلبس تحت من الركبة شوية، ما نقولش ديال الصاله ولكن تحت من الركبة شوية، ديزا في واحد الباندا خطير اللهم بارك. شو السير اللي دايرين اللي كيدير عام الداخل ديالو، هاو تلقاو la marque ديالو la taille ديالو هنا، étiquette كلشي هنا، شحال فيه ديال القطن، شحال فيه ديال القطن 100%، القطن فيه 100%، يعني بارد. les tailles راه كتلقى فيهم من السمول حتى لل double XL. زيد عاوتاني المفاجاة ديال هاد la vidéo، les pantacourts، ها هما les pantacourts، صحاب les pantacourts اللي باغي يصلي ها ما يكونش طويل عاوتاني، تسمع هذاك دي انا نصلي به يعني طويل. شوف لي الشورت اللهم بارك، short pantacourt، شوف السير كيدير طاليان. شوف اللور عندك فيه بزاف الالوان، les tailles وقيله فيهم حتى ال double، والله ما عرفت، والله ما قلبت لي. 50 هي هذه 44، 50 هي 44. عندنا ال bleu marine، سمحوا لي راه كاينه شوية الغبرة ما خاصنيش نبدا. Bleu marine ديالو شوف لي اللهم بارك. قلت لكم هذا الفيديو غتبرعوا معايا، ها انتم الغبرة شوف، حيت هادو كانوا مجبودين من l'emballage الصراحة. بلاتي ما نديرش معكم هادشي، ها انتم كلشي كيحيد، ها ما كيشد لا خمله لا والو. راه ما عنديش مع الزواق، انا نبدا نسبق لكم في الاول، نبدا نعزل داكشي، راه باقيين ب l'emballage. ها انتم حتى حاجة ما بقات. شوفوا الجيوب اللور تبارك الله اللهم بارك، هادو راه ماشي جيوبه بلاتي نتاكد، لا جيوبه، جيوبه اللهم بارك. ها هما جيوبه، جوج جيوب اللور بالصديفه ديالهم، طويل تصلي بيه. لكنتي متر 75 ولتحت ديال الصاله، كنتي متر 80 والفوق غادي تفركس بيه، غاديك تحت الركبة وكاين تفركس بيه. الابيض اللهم بارك. les tailles وقيله فيهم حتى 46، غيكون فيهم حتى 46 هاد. ها هما شتيهم كيجيو ب l'emballage ديالهم كلشي، الابيض ديالو. ايوا واش بغيت اكثر من هادشي؟ وانا تهليت فيكم. هادو الاخوان 130 درهم صافي. الشورت هذا، الشورت هذا 100 درهم. كنا ان شاء الله جبتهم باقي شوية الحال بارد. شحال قلت لكم؟ قلت لكم 130. خداهم عندي شي ناس، المهم كتسالوني 30 درهم. اللي خدام عندي 130 كيتسالني 30 درهم. تتجيو نحيد لك في pièce اخرى. ها هما 100 درهم دابا ماشي مشكل. وعندنا واحد التوشيات دول العملي، واحد السروال، واحد السروال خطير. شوفوا الاخوان هذا السروال هذا شينوا وكيمشي لاوروبا، السروال واعر في صاله ديال الجين. شوفوا لي السروال كيدير اللهم بارك، كودروني. اللي كيعرف اللون كحل ال black الكودروني، الكحل brillant، ولكن راه التويب ديالو خفيف صيفي. la marque ديالو كتلقاوه هنا اللور، كتلقاوه هنا. دخل وسول على الثمن ديالو. كيبدا من 30، هذا فيه من 30 حتى 46 ولا مع 48. المهم تتاكد ليكم. شوف لي اللهم بارك، شوف لي الجيوبه كي دايرين هنا لقدام، خطير خطير، سروال خطير، كله ب les boutons، كله ب les boutons، كلهم هنا الجيوبه بالبوطونات ديالهم بكلشي. سروال خطير جاي دروه ماشي slim، دروه توب الاستيك شوية، ماشي بزاف الاستيك شوية، ولكن راه اللبسه ديالو اللهم بارك. صافي هذا غنديروا ليه 150 درهم، ولكن راه غتصيف، غدي سروال مريح في اللبسه، classe sport كلشي. ها باش ما ننساش. شوفوا باش ما نطولش عليكم غنوريكم واحد الشورطات وغنحبس، باقا سليعه اخرى حتى المرة اخرى نوريها لكم. عندنا هاد السروال الاول، هاد الشورت الاولى original، هادو اللي غنوريكم دابا. هاد الشورطات دول العام اللي فات كانوا دايرين الثمن original، غيبقى لكم 80 درهم. عندكم هذا بياسه وحده اللي بقات، خديتوه من عندنا العام اللي فات 150 درهم. هذا طويل، شورت طويل، قدر لك كنتي قصير تصلي به، كنتي طويل غتفركس به وانت ناضي. la taille ديالو 30، ولكن كيلبس 31. هذا حتى هو 80 درهم. زيد بقى عندنا واحد السويري في هذا، شو الشورت كيدير اللهم بارك. شو الشورتات هذا بعثوا لكم 130 العام اللي فات، حتى هو 80 درهم. يلاه قل من راس مالو، ها ما عنديش المشكل. باقي فيها نتوما هذا باقي فيه ال XL، ال XL، وباقي فيه السمول، وباقي فيه large، ثلاثة البياسات 80 درهم. بقى عندنا واحد ال solde ان شاء الله ديال الشورطات ديال الجين. الناس اللي باغيين الشورطات ديال الجين غادي نخصص لهم فيديو. دابا راه غاديين في نص ساعة، راه بزاف علينا وعليكم. نخليوها ان شاء الله زوينة، نخليوها حلوة بحال هكا. les commandes راكم عارفين. بالنسبة la livraison الاخوان الله يجزيكم بخير، ديما كنبغي نفكركم، خارج الدار البيضاء 40 درهم، داخل الدار البيضاء 20 درهم. بالنسبة لل change، تمشي السلعة عندك، خودها خلصها خليها عندك، قيس مع راساتك. شي حاجة ما جاتكش كتواصل معايا وكنصيفط لك السلعة من هنا وكتعطيهم هذيك السلعة الاخرى. غير ال change gratuit، ما كتخلص عليه والو المرة الاولى. صافي الاخوان، ولا لي حشمنا الاخوان. غادي نكونوا هنا وصلنا لنهاية هذا الفيديو. اثمنه راه حنا قلناها لكم. ما تنساوش les likes، ال partage الاخوان المهم، و les commentaires الزوينة ديالكم. وغادي نكونوا وصلنا لنهاية هذا الفيديو. كان معكم عبد الواحد من قناة جاري برو. اخر كلام واجمل ختام هو الصلاة الحبيب عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم.